السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. عنا الموتور هذايا فيها الفرع ميت. فيديونا اليوم باش نركبوا فريدوات متاع سكوتر. الخطوة الأولى نحيو الشاكمو، على خاطر الشاكمو يحوز العجلة ما يخليهاش تخرج في السكوتيرات. نحلوه من قدام. عنا زوز بولونات هذوما بمفتاح 10، فما سكوتيرات تلقاهم مفتاح 10 وفما اللي تلقاهم بسيبون. بعديك نحلو البولونات هذوما متاع الشاكمو من تالي. نحلو الكرو متاع العجلة مفتاح 22. كيما تشوفوا الفريدوات القدام ميتين، معناها قريب تولي على الحديد كعبة الفريدو. باهي تويك نركبوا الفريدوات الجدد. ننتبهوا للطريقة كيفاش يركبوا. باهي تويك نرخفوا في الفران. الفريدوات القدم كانوا ميتين، معناه الفران يتحلوا برشا، لازمنا نرخفوا فيه كيما هكايا يبدا لسان مستوي. كيما تشوفوا زايدينوا الباق هذايا قبل كي كان تويك نستغناو عليها الباق هذيك ونحط الكرو ديريكت متاع الفران. باهي طريقة عمل الفران، كيفاش يخدم الفران. وقت ننزل على الفران يتحلوا الفريدوات. كي يتحلوا الفريدوات يكبشوا في المايو متاع العجلة من داخل، يخليوا العجلة تتوقف عن الدوران، تحبس. باهي تويكا بعد ما كملنا ركبنا الفريدوات، نرجعوا نركبوا العجلة في بلاصتها. باهي بعديك رجعوا نركبوا الشاكمو كيما حليتو، نرجع نركب. وهذه هي طريقة تركيب الفريدوات متاع السكوتر. فيديونا اليوم سيء. إلى اللقاء، نتقابلوا في فيديو جديد.